شباب هذا شوفوا قلنا عليه البقعتين، هذا القلوب راح هسه نجرب نفتحهن ونحاول بصورة صحيحة، يعني فد شي يكون شباب بالكاوية هذه إذا نضربه راح الخريطة تتدمر. ايش راح نسوي؟ يمنى يسرى طرف المقص راح يطلع لنا شوفوا شباب، ايه شوفوا ننظفه هيج، نحاول الأقطاب تطلع. عندنا هذا الجلوب الثاني، يمنى يسرى. ايه شوفوا شباب على مود الخريطة مات، لأن هذه شنو هو أسلاك، إذا ينقطع سلك ما يوصل. تحاولون بسهولة بسيطة، هي سريعة وسهلة إن شاء الله تعجبكم. نشوف كاويتنا إذا حميانة نتأكد منها. اي جيد شباب، إن شاء الله ما نتأخر عليكم في هذا المقطع، ولو عذرا يعني على الإزعاج. شوف شباب لاحظتوا شباب لما اوصل شو اسمه يشتعلن القلوبات، يجي فد ايرث ان شاء الله. هذا تمام، نجي على الثاني. شباب تشوفون، بس خلينا نتأكد من اللحي ماله. تمام ان شاء الله. نجي نشيكه نفحصه ايضا نفس العملية. شوفوا شباب، هو هذا اللايت فتحت تمام. شباب هسه راح نفتح هذا القديم، راح يشكل هذا التون اللي حمناه على مود نجربه. هذه على مود تم الفائدة شباب. نقول بسم الله. شوفوا ما شاء الله، هو هذا القلوب. خليني نشوفكم، شوفون الضوء ماله. شوفوا يعني نأكد لكم انه هو القلوب. شوفوا شباب، شوفوا اللحيم ماله واضح، مو يبين واضح. شوفون شباب، هو هذا القلوب. نرجع الغلاف ماله ونشغله مرة ثانية على مود تأكدون. شكرا لكم، أرجو الاستفادة من هذا الشرح، مع الاشتراك والإعجاب